الله، السلام عليكم متابعينا. غرفتنا وباوعنا الجمال والترتيب والنزاكة، عشاق اللون ال black الما مصبوغة. شوفوا الترتيب مال هاي الغرفة، چربايتها تجي مترين بمترين، تخت الچرباية كامل بعدنا ما منزلينه. شوفوا الترتيب واحد على واحد. الدوشمة تجي جلد، فد شي كلش حلو، وهذا الراس الناصي، اريكة اضافية تجي وياها، فد شي كلش حلو مالتها، ترتيبها نازك. هذا الكومود الاول باع design مالته، الكومود الثاني نفس ال design، نفس الترتيب، نفس النزاكة، ميز مرايتها فد شي كلش حلو. الغرفة كلها تجي رجلين مرفوعة عن الأرض، ترتيبها كلاسيكي واحد على واحد. وهذا الإطار مال المراية مالته اللي جاي على الميز مراية، طابورية إضافية تجي وياها. شوفوا لنا ترتيب الملحق الإضافي، جرارات فد شي كلش حلو، خشب كويتاسة. طبعا الغرفة ما مصبوغة، صبغة بلاد الأصل. حياك الله كل الهلا، صبغة بلاد الأصل، غرفة ما مصبوغة. زاوية إضافية تجي وياها فرار، من هنا جاء مراية، والجهة الثانية تجي رفوف تصفيط. والملحق عفوا الكنتور 6 باب 3 متر، 6 باب 3 متر، يداته كاملات ما بين أي نقص إن شاء الله. خدمة توصيل جميع المحافظات، وإحنا بالخدمة وتدللون وشوفون نظافة الدواخل مال الكنتور. هاي من هنا تجي رفوف تصفيط بقوس إضافية، وهاي من هنا تجي تعليق مال ملابس براف، وهاي من هنا تجي تعليق مال ملابس براف، وهاي من هنا تجي رفوف تصفيط بقاس إضافية. خدمة توصيل جميع المحافظات، وإحنا بالخدمة تدللون. شوفوا لنا الزاوية الإضافية، من هنا جاء مراية، صفاحة تجي تعليق مال ملابس، والأطراف رفوف تصفيط. حياكم الله وأهلا وسهلا.